خيروه بين جيزان وبين عسير وبين نجران، ولكنه اختار ذلك المكان مع أولئك الرجال وأخلص لهذا الوطن. وأنتم الآن تتابعون الأحداث وما حصل عليه من سمعة طيبة وأجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. والله يحييكم يا مرحبا، وهذا فخر لنا. طارق وأمثاله في القوات الخاصة وفي قوات الأمن أو في الجيش السعودي وفي كل من يحمي هذا الوطن، أنتم فخر وأنتم سند. نحن نعيش في رخاء وأمن مستقر، ولاة أمر هم لنا أهل بفضل الله سبحانه وتعالى. الأمير محمد أقول له وقتك طال عمرك ثمين، تعطينا كل هذا الوقت. قال يا أبو طارق أنا أجلس معك هنا للصبح. الأمير محمد بن عبد العزيز الله يجزاه خير. لذلك هذا الوطن يستحق منا التضحية، وسنضحي. طارق واحد من 10 إخوة رجال، وأنا مستعد أقدمهم كلهم فداء هذا الوطن بفضل الله سبحانه وتعالى. ونسأل الله تعالى أن يخلفكم لهذا المصاب خير. طارق أن لا أتلقى فيه التعزية، أنتم من تلقون التعزية، وأنا أهنيكم على طارق وما وصل إليه. بلدكم يحتاجكم، ونحن في هذا الوقت الذي نمر به ليس لنا طريق إلا أن نصمد في هذا المكان، وفي كل مكان يحتاجنا الوطن، سواء العسكري أو المواطن أو المدني أو الكاتب أو الإعلامي.